Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. كلنا بنعرف انه كل اعصاب جسم الانسان موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager مزودة بباك فينا نعبيه مي اذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. وفي حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان اذا حبينا. والباك كعبه كاوتشوك لحتى ما تزحت الاجر ابدا، نحن ما قلنا الا ندورها ونحط اجرينا فيها. كما انها مزوده ب rouleau متحرك لحتى نعمل مساج للاماكن يلي بدنا نعملها مساج بكتير دقه. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على الاثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى الثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاتره. رائعة بالشكل والاداء هال foot massager، فيكم تحصلوا عليها ب $60 بس. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه توصيل اضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم، وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، كل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها vitamin A، vitamin E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين مورينجا tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 و55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان free delivery. لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة، الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية وتنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطونا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب $45 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا عليها، والعرض هلا كل ما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. لما بدنا نضعف وندوب الدهون ونعمل جسم رياضي بكل رياحة ومن دون تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية، جهاز ال Gym Form 6 Pack هو الجهاز لجسم قوي ومشدود وبلا دهون. حارق الدهون Gym Form 6 Pack هو electromuscular stimulator، 10 دقايق بس كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. بيشتغل على كل الميلات من ورا من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا بنفس الوقت. سهل الاستعمال وبينحط بلا ما يبين. في 10 درجات قوة، يعني بيصلح. بيصلح للمبتدئين كما لل professional، بيشتغل على البطارية وفينا نستعمله بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب. فيكم تحصلوا على Gym Form 6 pack ب $88 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. كلنا منحب ناكل تبولة، بس بنعطل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، كل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل المكسرات وحتى الجزر، بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود بأسبوع واحد 3 4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة 2 سنين، وفيكن تحصلوا عليها ب $32 بس وين ما كنتوا بلبنان، وبيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. صار فينا نفرم وننعم اللحمة بأقل من دقيقة بس مع صينية. ما بقى نعطل هم فرم أي شيء بالمطبخ، صار فينا نفرم اللحمة، البصل، الخضرة، خلطة الكفتة، الجبنة، الجزر، اللوز، الفستق والحمص. يعني الكبة النية والتابلة صار فيها تتحضر بوقت كتير قليل. صينية مزودة بموتور قوي، وأهم ميزة فيها إنها سهلة التنظيف، ما بتاخد وقت لا باستعمالها ولا بتنظيفها وضبها. صينية متوفرة بلونين الأحمر والأبيض، فيكن تحصلوا عليها ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.